مرحبا شباب، اليوم أقدم لكم عزف تعليمي قصيدة باسم الكربلائي قومن بنات النبي. العزف بدون تشريق، لا تشرق أي حرف، فقط على البيات. رابط الأصوات أسفل الفيديو. تستخدم صوت كمان وأصوات ناي. أنا عزفت بصوت الكمان وعزفت بأصوات ناي. صوت الكمان هذا. هذا الصوت الثاني ناي. الصوت الثالث أيضا ناي. هذا الصوت الثالث. أنا رفعت هواي أصوات أسفل الفيديو. الأصوات أعتقد قديمات، قبل كم يوم، أسبوع أو أسبوعين، رفعت set ورفعت ويا الأصوات. تلقون الموجودات أصوات إضافية. عندك صوت الكمان، تختار هاي الكتابة ال list بالإنجليزي. إذا تضيف صوت الكمان بأي مربع بهذني، تضغط على ذني الخطوط الثلاثة، تخلي الصدى على 18، رقم 18. تشغل هاي النقطة الحمراء، تشغلها إذا كانت طافية. أما الأصوات الباقية عوفن لا تلعب بيهن. الصدى مال الكيبورد هاي الجاي أشر عليها الكتابة، ضغطة مطولة عليها، هذين الخطوط الثلاثة، تخلي الصدى نفس ما أنا مخليه. هسه نبدي بالعزف التعليمي، ركز وياي. العفو، نسيت شغلة أقول لكم بيها. ال transpose تخليه -2 على رقم 2. أنا من عزفت خليت ال transpose على رقم 2، فأنت بعد بكيفك تريد تخليه على رقم 2، أي رقم يعجبك. أنا شفت المناسب إلي رقم 2، -2، مو تخليه +2، خليه -2 حتى الصوت شوي يتغير عندك ويصير أحلى. أعيد العزف من جديد. شوف شلون تغير الصوت، صار أحلى. ركز وياي. هاي الخطوة الأولى، نجي للخطوة الثانية. القصيدة كملت، انت تظل تعيد بيها، تغير بالأصوات أو تغير بالأوكتاف، فتصير عندك أحلى شوي شوي. أعيدها لكم من جديد شوي على السريع. هاي القصيدة كملت، وأي شي تردونه أنا حاضر. أتمنى الفيديو واضح للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.